السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي. اللي مازال ما اشتركش تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. فيديو تاعنا تاع نهار اليوم هي تكمله تاع الفيديو اللي فات. حنايا فوتنا 6 ايام في مستغانم، بصح انا ما صورتش بزاف، déjà ما نعرفش نصور هكا les vlogs ولقطات، وثاني ما نبغيش نصور بزاف كيما هكا. des fois شتو نصوروا حنا نبغوا نيشان نحوسو، ما نقعدوش غير نصوروا. هنايا هذا النهار ما بغيناش نهودوا للبحر، قلنا ما نهودوش، déjà كان بارد وهذا العام ما هنا بحر. سما جينا هنايا فطرنا عند هادي هاد la pêcherie سموها La Vague Bleue، وجاية في طريق ال port، هي الاولى راني صورتها لكم من برا. سما هنايا فطرنا ودرنا هذا النهار حوسنا فيه، طلعنا لل centre-ville، درنا شفنا الحوانيت وكاع، وفي العشية هودنا لل manège تاعهم، عاودنا هودنا على جال البزوز وعلى جال الصغار. هنايا هي ال centre-ville تاعهم، centre-ville تاعهم غير صغيره، ديت لكم غير مقتطفات كيما هكا. وهذيك ال centre-ville قعدنا ندورو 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 باش نلقو بلاصة نتقهووا فيها، وتقولوا كاين بلاصة نتقهووا فيها. تلقينا بلاصة في التالي وكاغ ما دخلنا لهاش، كان الغاشي بزاف باش لقينا بلاصة. حتى شبنا، من بعد كي جمعنا تاني ما عجبتناش الماكله، زعما ضياعت دراهم كي دخلنا فيها وصاي. هنايا ها هما المقتطفات، نخليكم تشوفوهم خفاف ظراف. ها هي هنايا كي دخلنا تقهوينا، شربنا حاجة باردة، ما بغيناش نشربوا قهوة. وهذه نهار واحد اخر تاني رحنا للبحر، هودنا غير تما. هاد الخطرة ما بغيناش نبعدوا البحورات البعاد هادوك اللي يجوا خاويين، بغينا نروحوا غير للبحر اللي جا في وسط la ville باش ما نضيعوش دراهم تاني الكورسات وكاع يدوكم تما، كيبغوا يدوكم بحر بعيد ولا يدوكم 300 mille aller 300 mille retour بزاف. كنا نهودوا غير تما، ما كناش نقعدوا بزاف في البحر parce que كان بارد. قلت لكم البحر كان بارد، وزعما كي تدخلي خطره كي تخرجي ما تنجميش تعاودي تدخلي. حنا الحمد لله هذوك الايامات ما كناش نلقوه مهلك، بصح البرد كان بارد مقلاصي. هنايا وجدنا les burgers معانا وهودناهم باش نديروهم فطور. سما هادوك كل خطره كنا هودنا خطره معانا les burgers، خطره هودنا des mini paninis والطاكوس، وخطره هودنا هادوك المطلوعات. تاني العشاء درنا روز هكا مع البطاطا مع الدجاج، و des fois نتعشو هكا برا، وحنايا فوتنا ياماتنا. المهم كيما قال لك، المهم تحوسي، المهم تبدلي شوية وتقلعي على خاطرك هكا، اما كي تولي تعاودي تولي دارك ولا تعاودي تولي ب énergie جديدة. هنايا ان شاء الله les burgers تاني نعاود ندير لكم وصفه تاعهم من جديد. حنا هودناهم من ال congélateur، décongeلاو، حميناه هكا الخبز في المقله، حمرناهم شوية، من بعد جينا قعدنا نعمرو فيهم، نديرو سلطة، من بعد طوماطيس، من بعد هذيك الكفتة تاني خدمناها، وكفته تاع الدجاج خدمناها وقليناها، وجينا درنا فوقهم تاني الفرماج. هنا الفرماج شوية راه يتلاصق، مانيش عارفه علاه شرينا هكا. ومن بعد نديرو la sauce ثاني الا كنا خدمناها باش ما يجيش هذاك البرجر ناشف، وعمرناهم بعد بلعناهم كاع ودرناهم في une boîte هكا وهودناهم معنا البحر. هنايا هما كي جاو دايرين، درناهم في des boîtes وهودناهم معنا، فوتنا هنا النهار كاع في البحر. normalement هنايا داك النهار رحنا كاع وقيله صابلات ولا سما، قعدنا هاد النهار قعدنا حتى لليل. من بعد هنايا وقت القهوة تاع العشية درنا كنا دينا معنا لاتاي، هذاك الكاطو تاني كفانا 6 ايام، هذا صابلي كاستيل وصابلي تاع السيليكون، وكنا نشرو هكا des fois des gaufrettes هكا ولا. انا هنايا ديت لكم غير مقتطفات، قلت لكم déjà ما نعرفش نصور بزاف مقتطفات هكا. غير مقتطفات هكا باش نحطهم في la vidéo. هنايا دينا هذاك ال pédale وخرجنا قعدنا ندورو. هنا اختي غير ربي تغرق، ديك تشوف فيديو تعاود تتفكرها، تقعد تضحك على روحها. بعد هذا نهار واحد اخر جاو فيه نسا خوالي، تلمينا كاع. سما هنايا دينا لل manège، دينا الدجاجة و les frites قليناهم، سلاطه ثاني خدمناها. هاد النهار زعما لقينا طابله. من بعد فتنا قعدوا يلعبوا الشيرات هكا les jeux كاع. وهذه هي الرحلة تاعنا، بسلامه.